المشاهدون الأكارم، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها من الفضائية الإريترية، نسحلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. الاحتفال بالذكرى 33 للاستقلال في الكويت والبحرين وتركيا وساحل العاج. هجمات سبرانية على شبكات الإنترنت في البلاد بأكملها. اختتام أسبوع التنظيمات الشبابية في مديرية قالة نفعي. بوركينا فاسو تمدد حكم المجلس العسكري الانتقالي 5 سنوات. المجر تعيد تقييم دورها في حلف الشمال الأطلسي. وروسيا تعلن إنهاء الاتفاقية الخاصة بالأسلحة النووية مع اليابان. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. تم الاحتفال بالذكرى 33 لاستقلال إريتريا في الكويت والبحرين وتركيا وساحل العاج بحفاوة كبيرة تحت شعار ضمان السلام بالتصدي. وقال القائم بأعمال السفارة الإريترية في الكويت السيد حمد يحيى حالي في الحفل الذي نظمه الإريتريون المقيمون في الكويت يوم 24 من مايو إن الشعب الإريتري تصدى وقاوم وتغلب على كل المؤامرات والتحديات في السنوات الأخيرة، مناشدا استمرار ثقافة التصدي لأن كل مرحلة لها فرصها وتحدياتها. وذكر رئيس الجالية الإريترية في الكويت السيد سالم صافي الاعتزاز الكبير للشعب الإريتري باستقلاله بالنظر إلى الثمن الباهظ الذي دفعه من أجله، وأكد أنهم جاهزون كمجتمع للاستجابة لمتطلبات المرحلة. وفي نفس اليوم قالت رئيسة الجالية الإريترية في المنام البحرينية السيدة حداس حامد في الاحتفال المنظم بالمناسبة: المجد والخلود لشهدائنا الذين مكنونا من الاحتفال بالاستقلال الذي هو رأس كل أعيادنا الوطنية، مؤكدة الإيفاء بكل المتطلبات لكون انتصار الشعب الإريتري يكمن في قيمه. وفي الاحتفال الذي نظم في إسطنبول بجمهورية تركيا يوم 23 من مايو بالذكرى 33 لاستقلال إريتريا، قال القنصل الفخري لإريتريا السيد محي الدين عبد الرشيد إن الاحتفال بالاستقلال الذي يقيمه المواطنون المقيمون في تركيا هو الأول من نوعه، مشيرا إلى أن هذه تعتبر ثمرة تأسيس الجالية الإريترية في تركيا العام الماضي، مضيفا أنه سيعمل جاهدا على الاحتفال به بتنظيم قوي ومحتوى أفضل في المستقبل. من جانبه أبدى رئيس الجالية السيد كبرون مأكلي استعدادهم لتعزيز صفوفهم كمواطنين وزيادة مساهمتهم الوطنية. وقد حفلت فعاليات الذكرى ببرنامج موسيقي. كما احتفل الإريتريون الذين يعيشون في أبيجان بساحل العاج احتفلوا بالذكرى 33 للاستقلال بأبهى الصورة. أقامت السفارة الإريترية في إثيوبيا والمندوب الدائم لدى الاتحاد الإفريقي والمفوضية الاقتصادية الإفريقية احتفالا كبيرا يوم 24 من مايو في فندق سكاي لايت في أديس أبابا بمناسبة الذكرى 33 لاستقلال إريتريا. حضر الحفل ممثلون عن الحكومة الإثيوبية والسفراء المعتمدون في أديس أبابا ودبلوماسيون آخرون ومسؤولو وأعضاء مفوضية الاتحاد الإفريقي والمفوضية الاقتصادية الإفريقية، إضافة إلى ممثلي المنظمات الإقليمية والدولية. وفي كلمته في الحفل الذي بدأ بإحياء ذكرى الشهداء والنشيد الوطني، قال القائم بأعمال السفارة الإريترية والمندوب الدائم لدى الاتحاد الإفريقي والمفوضية الاقتصادية الإفريقية السيد بنيام برهم إن 24 من مايو يوم مجيد تحتفل به باستذكار النضال المرير الذي خضناه ل30 عاما والتضحيات الكبيرة وتأمين السيادة بالوحدة القوية والتصدي القوي للعدائيات والسير على طريق التنمية بالاعتماد على الذات. وأوضح بفضل النضال أبطالنا الذين ضحوا بعمرهم وفرصهم وأحلامهم وأجسادهم وأرواحهم والتصدي القوي لشعب إريتريا عامة ارتقت بلادنا إلى مستوى أعلى وتتطلع إلى مستقبل واعد. ودعا إلى العمل الجاد لتعزيز برامج التنمية ومواصلة نضالنا لضمان السلام والاستقرار. وحول مبادئ إريتريا التنموية وعلاقاتها الخارجية ودورها الفاعل على المستوى الإفريقي، أوضح أن سياسة إريتريا التنموية بشكل عام ترتكز على مبادئ الاعتماد على الذات وإعداد البرامج التنموية والمشاركة الشعبية وتكافؤ الفرص للجميع.
كما أن العلاقات الخارجية مبنية على الاستعداد الكامل لبناء العلاقات السلمية واحترام السيادة والشراكة والمصالح المشتركة. هذا وقد تخلل الحفل عرض فيديو لرقصات تعكس ثقافة الشعب الإريتري. تم إطلاق هجوم إلكتروني قوي من خارج البلاد في تمام الساعة 12:32 و47 جزءا من الثانية ظهر يوم الجمعة 24 من مايو 2024 على شبكة الإنترنت في البلاد بأكملها، وذلك في يوم عيد استقلالنا. وبفضل رد الفعل الفوري والقوي الفعالة في الوقت المناسب، أصبحت شبكتنا قادرة على تقديم عملها الطبيعي وخدماتها دون انقطاع. ولم يغفل المحرضون ومهندسو ومنفذو هذا الهجوم عن أعين الحكومة الإريترية، وسيتم الكشف عن التفاصيل في الوقت المناسب. احتفل سكان 5 إدارات ضواحي في مدينة مصوع بالذكرى 33 لعيد الاستقلال بحرارة كبيرة من خلال إقامة الحفلات الشعبية يوم الجمعة 24 من مايو. وأوضح المشاركون أن احتفال يوم الاستقلال هذا العام يتم في وقت يسير فيه شعب حكومة إريتريا نحو التطور والنماء بالتصدي لجميع التحديات والحفاظ على السيادة وتأمين النهج المستقل. وذكر المواطنون أن حياة الاستقرار التي يتمتعون بها هي نتيجة الثمن الباهظ الذي دفعوه من أجل الاستقلال والسيادة. وأوضحوا بأن المؤامرات التي نفذت ضد السيادة تم تجاوزها بالمثابرة والوحدة القوية للشعب وقوات الدفاع الإريترية والانتقال إلى مرحلة مبشرة. هذا وقد نظم احتفال أقليم شمال البحر الأحمر بالذكرى 33 للاستقلال تحت شعار ضمان السلام بالتصدي يوم 23 من مايو في مدينة مصوع. تلقى 249 من أعضاء قوات الدفاع دورة تدريبية في قيادة السيارات ل4 أشهر نظمتها القيادة الوسطى في منطقة حبنات في مديرية مايعيني. وأوضح مسؤول ورشة مندفر الرائد برهان كبران في مراسم التخريج التي جرت يوم 22 من مايو بحضور قائد القوات الميكانيكية 74 العميد تكير إسوم وقادة الفرق العسكرية وهيئات الجبهة أن المتدربين هم من القيادة الوسطى والقوات الميكانيكية وشرطة إريتريا والقوات البحرية ومكتب قائد هيئة أركان وزارة الدفاع، حيث تدربوا في درجات القيادة الثانية والثالثة والرابعة. من جانبه أوضح ممثل المتدربين أن تخريجهم يعتبر مزدوجا لتزامنه مع احتفالات الذكرى 33 للاستقلال، وشكر المدربين على أساليب التدريس والتشجيع. وهنأ العميد تكير إسوم المتدربين وقال أن التدريب تم تنظيمه باهتمام من وزارة الدفاع، موضحا تنظيم تدريبي مماثل في كعلاي وعصب. وذكر العميد تكير المتدربين بضرورة التفاني والإخلاص في عملهم. اختتم في 25 من مايو أسبوع التنظيمات الشبابية الذي نظمه مكتب الاتحاد الوطني للشباب والطلبة بالتنسيق مع مكتب التعليم في مديرية قالنفع. وقال مسؤول الشباب في المديرية الشاب مرهاوي براخي إن البرنامج الذي تضمن مسابقات ثقافية وتعليمية ورياضية يقام في جميع المدارس والأعضاء الناشطين في التنظيمات منذ شهر فبراير الماضي. وذكر رئيس مكتب التعليم في المديرية الأستاذ دانيال سلمون الجهود المبذولة لضمان توريث الطلاب الصغار بشكل صحيح لثقافة وقيم مجتمعهم، حاثا كافة الجهات المعنية على زيادة مساهمتهم، حيث لا يترك الأمر للشباب ووزارة التعليم وحدهما. ودعا مسؤول الشباب في الإقليم الأوسط السيد سامسون كفلي المجتمع على لعب دوره الرائد في الجهود المبذولة لتنشئة شباب مخلصين وكفؤين يتميزون بالانضباط. وفي الختام تم توزيع الجوائز والشهادات على الفائزين. سيمثل الفائزون المديرية في أسبوع التنظيمات الشبابية المنتظم على مستوى الإقليم. مشاهدينا، فاصل قصير ومن ثم نعود لنوافيكم بالأنباء على الصعيد العالمي.
على الصعيد العالمي، اتفق المشاركون في الحوار الوطني الذي عقد في بوركينا فاسو على تمديد حكم النظام العسكري الانتقالي في البلاد بقيادة إبراهيم تراوري الرئيس الانتقالي 5 أعوام إضافية. وقال العقيد موسى ديالو رئيس اللجنة المنظمة للحوار الوطني في ختام أعماله إن مدة المرحلة الانتقالية حددت ب60 شهرا اعتبارا من 2 يوليو 2024. وجاء في نص الميثاق أيضا أنه يمكن إجراء الانتخابات التي تمثل نهاية المرحلة الانتقالية قبل هذا الموعد النهائي إذا سمح الوضع الأمني بذلك. وأضاف ديالو أن النقيب تراوري الذي تغير وضعه من رئيس انتقالي إلى رئيس بوركينا فاسو سيكون قادرا أيضا على الترشح في الانتخابات الرئاسية والتشريعية والبلدية التي ستنظم في نهاية هذه المرحلة. وضم الحوار الوطني ممثلين للمجتمع المدني وقوات الدفاع والأمن إضافة إلى نواب في الجمعية الانتقالية، وقاطعته غالبية الأحزاب السياسية التقليدية، حيث كان يهدف إلى وضع خارطة طريق للعودة إلى الحكم المدني في البلاد الواقعة في غرب إفريقيا. بعد إعلان امتعاضها مؤخرا على السياسات، أكد رئيس الوزراء المجري فيكتور أوربان أن بلاده تعيد تقييم دورها في حلف الشمال الأطلسي لأنها لا تريد الانخراط في مهمة الحلف العسكرية في أوكرانيا. في التفاصيل، شدد بحديث لإذاعة كوشوت أوربان على أن المجر لا تنوي المشاركة في تحركات الناتو التي يمكن أن تورط الدول الحلف بشكل مباشر بالصراع في أوكرانيا وتؤدي إلى اشتباك مباشر مع روسيا. وأضاف أنه يجري التخطيط العسكري في بروكسل، حيث تعمل مجموعات العمل على كيفية مشاركة الناتو في هذه الحرب. كما تابع أوربان أن المجر تعارض ذلك، وهناك عمل مكثف تقوم به الحكومة لتحديد كيفية بقاؤها كأعضاء في حلف الشمال الأطلسي دون المشاركة في الحرب. وأكد أوربان على أنه لم تكن هناك مواقف كثيرة في تاريخ الناتو تلتزم فيها الدولة عضو بشكل علني بموقف خاص كما تفعل المجر الآن، لذلك يجب إعادة النظر في دورها في التحالف العسكري، مشددا على وجوب حل القضية بواسطة الدبلوماسية المجرية. أعلنت وزارة الخارجية الروسية إنهاء الاتفاقية مع اليابان الخاصة بالتخلص من الأسلحة النووية الخاضعة للتخفيض. وجاء في بيان نشر على البوابة الرسمية للمعلومات القانونية أنه تم إنهاء العمل بالاتفاقية الموقعة بين حكومة روسيا الاتحادية وحكومة اليابان بشأن التعاون للمساعدة على إزالة الأسلحة النووية الخاضعة للتخفيض في روسيا وإنشاء لجنة للتعاون لهذه الأغراض. وأشار البيان إلى أنه تم التوقيع على هذه الاتفاقية في طوكيو في 13 من أكتوبر 1993. تجدر الإشارة إلى أنه قررت موسكو سنة 2022 وقف محادثاتها مع طوكيو حول عقد معاهدة سلام بين البلدين بسبب فرض اليابان تقييدا أحادية الجانب على روسيا على خلفية عملياتها العسكرية في أوكرانيا. الخبر الأخير في هذه النشرة: شاب حريقان منفصلان، أحدهما بمركز ترفيهي وآخر بمستشفى لرعاية الأطفال في الهند، مما أوقع عددا من الضحايا بين قتيل وجريح بينهم أطفال. فقد لقي 27 شخصا بينهم 4 أطفال حتفهم عندما اندلع حريق في مركز ترفيهي مزدحم في الهند. ونقلت وسائل إعلام هندية أن ناجين أبلغوا عن اضطرارهم إلى تحطيم الأبواب والقفز من النوافذ هربا من الحريق الذي اندلع في مركز مكتظ بالشباب. وأفادت صحيفة إنديان إكسبرس بأن حكومة ولاية جوجرات قالت في بيان إن الأطفال ال4 الذين تم الإبلاغ عن وفاتهم تقل أعمارهم عن 12 عاما. وقال أحد عناصر الإطفاء في الولاية إن أكثر من 300 شخص كانوا في مبنى مكون من طابقين في مركز TRB الترفيهي عندما اندلع حريق خلال عطلة نهاية الأسبوع. نختم نشرة هذا المساء بالتذكير بأهم وأبرز العناوين. الاحتفال بالذكرى 33 للاستقلال في الكويت والبحرين وتركيا والساحل العاج.
هجمات سبرانية على شبكات الإنترنت في البلاد بأكملها. اختتام أسبوع التنظيمات الشبابية في مديرية قلة نفعي. بوركينا فاسو تمدد حكم المجلس العسكري الانتقالي 5 سنوات. المجر تعيد تقييم دورها في حلف شمال الأطلسي. وروسيا تعلن إنهاء الاتفاقية الخاصة بالأسلحة النووية مع اليابان. مشاهدينا في كل مكان، نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات الفريق العامل، شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.